بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. يخبر سبحانه وتعالى عن هؤلاء المشركين المكذبين. هذه مقالتهم في النبي صلى الله عليه وسلم وفي القرآن المنزل عليه. قال جل وعلا: وإذا تتلى عليهم، تتلى تقرأ عليهم آياتنا، آيات الله المنزلة من عنده سبحانه وتعالى، كلامه القرآن، وهو آيات لأن كل جزء منه إنما هو شاهد على أنه من عند الله تبارك وتعالى، وهو متحدى به أن يأتوا بكلام مثله، فهي آيات براهين في ذاتها على أنه كلام الله تبارك وتعالى المفارق لكلام البشر. والله نسب هذه الآيات إلى نفسه سبحانه وتعالى لتعظيم هذا الأمر وأنها كلامه سبحانه وتعالى. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات واضحات، بينة أنها من الله تبارك وتعالى، وأنه لا يمكن للبشر أن يقولوا هذا الكلام المنزل من عند الله تبارك وتعالى. قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. فتكون مقالة هؤلاء المجرمين المكذبين أنهم حصروا قالوا ما هذا إلا رجل، ما هذا يعنون النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه، إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم. وماذا في هذا؟ ماذا لو صدهم عما كان يعبد آباؤهم وهم كانوا يعبدون أوثان وأصنام لا عقول لهم ولا فقه لهم ولا فهم لهم؟ فإذا صدهم عن هذا الباطل فهل هذه جريمة؟ ولكن إن هذه أمر كبير عندهم، هم معتزون بما كانوا عليه الآباء والأجداد ولو كانوا ما كانوا، فلذلك هذه يعتبر هذا عندهم في نظرهم أن هذه جريمة كبرى أن يأتي رجل ويصدهم عن تراث الآباء والأجداد. قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، الصد هو المنع عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى. انظر الوقاحة والإغراق في الكفر. ما هذا أي القرآن إلا إفك، يعني كذب مقلوب، كذب، والإفك المقلوب يعني كلام مقلوب، مفترى قد انتحل وقد افتراه النبي صلى الله عليه وسلم. نسب الافتراء إلى النبي أنه انتحله يعني واختلقه من عند نفسه كذبا على الله تبارك وتعالى. انظر يعني جريمتهم ومقالتهم البالغة مبلغها في الكفر والعناد. وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. كذلك هذا قال الذين كفروا، الله تبارك وتعالى قال كفروا وذلك أنهم يعلمون الحق ويعلمون أن النبي لا يكذب صلوات الله وسلم وما كذب عليهم قبل أن تأتيه الرسالة، فكيف يكذب على الله تبارك وتعالى؟ يعلمون صدقه وأمانته لكنهم كفروا، هم كفار
عرفوا الحق وستروه وغطوه وقالوا هذه المقالة وهم يعلمون أنهم كاذبون فيما قالوا. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم، لهذا الحق القرآن المنزل من الله تبارك وتعالى وهذا النبي ما جاء به النبي صلوات الله وسلامه عليه، لما جاءهم هذا وعرض عليهم وقرئ عليهم إن هذا إلا سحر مبين، إن هذا القرآن إلا سحر مبين. وذلك أنه يعني يسحر الإنسان بمعنى أنه يجعله يرى ما لا حقيقة له حقيقة، ويجعله يتصور الأمر على غير صورته. وقد قيل إن من البيان لسحرا، إنه بيان سحر يغير حقائق الأشياء، يغير يعني صورة الأشياء ويقلب أفهام الناس ويجعل الشخص يتخاصم مع يفارق أمه ويفارق أباه ويفارق أخاه، كما قال الوليد ابن المغيرة لما قال لكن قولوا إنه أتى بسحر يفرق به بين الأخ وأخيه والابن وأبيه والزوجة وزوجها، أنه يفرق بين الناس. وقالوا ما هذا إلا سحر وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا أي القرآن إلا سحر مبين، بين واضح لا خفاء فيه. قال جل وعلا وما آتيناهم من كتب يدرسونه، يعني أنهم جهال ويستندون إلى الجهل وليس عندهم كتاب منير من الله تبارك وتعالى يستندون إليه، ولا عندهم علم ولا أثرة علم. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير، فهم في جاهلية جهلاء ما توارثوا علما، حتى علم قبل هذا ما توارثوه، وإنما انطلقوا في هذه المقالات كلها التي قالوها من جهلهم. وما آتيناهم من كتب يدرسونها، حتى قراءة، فقد كان الذين يعرفون القراءة والكتاب فيهم يعني قليلون. قيل إن الجزيرة كلها لم يكن فيها إلا 27 شخص يعرفون القراءة والكتاب. وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير لينذرهم. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير. هنا الله تبارك وتعالى يذكرهم مصارع الغابرين، يقول لهم قد كان أسلافكم من المكذبين كذبوا، وكذب الذين من قبلهم من الأمم العظيمة الكبيرة التي أهلكها الله تبارك وتعالى. وما بلغوا معشار ما أتيناهم، وما بلغوا يعني هؤلاء المشركين من العرب معشار ما أتيناهم أي في الدنيا، عشر وأقل من العشر في الدنيا، فأولئك كانوا أهل ثروات وأهل غنى وأهل ثراء وأهل بناء وأهل عمارة وأهل علوم هائلة جدا، ومع ذلك دمرهم الله تبارك وتعالى. وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي، يعني السابقين كذبوا الرسل الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى، فكيف كان نكيري، كيف كان نكير الله تبارك وتعالى، إنكار الله عز وجل عليهم لما كذبوا الرسل. سؤال ويراد به التهويل والتعظيم، والجواب معروف، وهو أنه قد كان والله نكيرا عظيما، فإن الله تبارك وتعالى قد أنزل بهم بطشه وعقوبته التي لا ترد. انظر ما فعله الله تبارك وتعالى بقوم نوح الذين أغرقهم عن بكرة أبيهم إلا من آمن مع نوح، وقوم فرعون الذين أهلكهم الله تبارك وتعالى واستأصلهم، وعاد وثمود وأصحاب الأيكة، وكل هذه كانت أمم عظيمة متمكنة في الأرض لها قوة ولها قدرة، وهم أكثر من العرب عمرانا وبناء وأموالا وعلوما، والله تبارك وتعالى دمرهم بكفرهم بالرسل. وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا أي هؤلاء العرب معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي السابقين فكيف كان نكير، أي فاعتبروا بمصارع الغابرين قبلكم. ثم بدأ الله تبارك وتعالى يعني هنا يقدم لهم يعني وقفة، موعظة، وقفة. قل إنما أعظكم بواحدة، قل لهم يا محمد صلوات الله وسلامه عليه إنما أعظكم بواحدة، أعظكم أذكركم. الوعظ كلام للتذكير والتحذير وإنذار الشخص المقدم على هلاك، إنه يأخذ حذره
أو الذي سيفوته أمر عظيم من النفع أن يشد عزمه وحزمه. فالوعظ كلام بليغ مباشر يقوله الواعظ ليعظ الموعوظ فيما ينفعه وفيما يفيده. كما يعني دائما الوعظ يصدر من يعني حريص على النفع للآخر، كان يقول مثلا أخ يعظ أخاه في هذا الأمر، أو أب يعظ أبناءه، محب يعظ من يحبهم، محذر يعظ من يخاف عليهم. قل لهم إنما أعظكم، أنا أعظكم بواحدة، يعني بخصلة واحدة، شيء واحد أرجو أن تنظروا إليه وأن تتبينوه. قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا. أن تقوموا لله، قيام لله، ساعة لله، مثنى 2 يجلس مع بعض، أو فرادى 1 ويتفكر في الأمر، يتفكر في هذا الأمر الذي جاءكم، في الرسالة، في النبي محمد صلوات الله والسلام عليه. وذلك لما يقول لهم مثنى هذا أدعى إلى أن ينتبهوا، حيث إيش ما هي؟ ما بصاحبكم من جنة، هذا النبي ليس مجنونا كما تدعون. فلو جلسوا كل واحد لوحده ينظر ويفكر، هل هذا النبي بالفعل مجنون؟ هل محمد بن عبد الله الذي جاءنا بهذه الرسالة مجنون كما نقول وكما يقوله يعني، وأمر نجريه على ألسنتنا ويقوله كبار القوم؟ وكذلك لما يجلس 2 هذا يسأل الآخر، يا فلان هل حقا أن النبي مجنون كما ندعي؟ لما لا نفكر في أمره ونراجع الأمر؟ قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله، ويكون قيام لله الذي تؤمنون بأنه رب السماوات والأرض سبحانه وتعالى، وأن يعني تتجردوا هنا من الهوى، لأن الهوى يعمي ويصم، تجرد من الهوى وخلي قيامك لله، فيكون قيامك خالص لله تبارك وتعالى، وناظر إلى أن الله تبارك وتعالى مطلع عليك وأنه هو رب السماوات والأرض. ثم تتفكروا أن تقوموا لله مثنى وفرادى، مثنى 2 حتى إذا لأن الأمر لما يكون مجموعة كبيرة يختلط الأمر، وهذا يقول كلمة من هنا وهذا يقول كلمة من هنا، ويسري في الجمهور والعموم كلام أهل الحماسة وأهل المكر وأهل الخبث، يسري فيهم عندما يقول كلمة ربما يعني يتبعها الغوغاء والكثرة دون وعي منهم ودون تفكير منهم. لكن لما يكون 2 مع بعض بروحهم وواحد بروحه، ثم يتفكر كل منهم في الأمر، فإنهم قد يصلوا إلى الحق. قل إنما أعظكم بواحدة، أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا في أي شيء، ما بصاحبكم من جنة، ما بصاحبكم محمد بن عبد الله صلوات الله وسلم هو صاحبكم، وقد صاحبتموه عرفتموه منذ ولادته بينكم وفي كل مراحل حياته، وعرفتموه، وأنه لم يصدر منه تصرف يوشي بتاتا بأنه مجنون أو خارج العقل. كيف يكون هذا؟ فكيف تتهمونه وتقول هو مجنون؟ ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. هذا حقيقته. ولو أنكم رجعتم إلى أنفسكم وتفكرتم في الأمر فستصلون إلى هذه الحقيقة، إن هو محمد صلوات الله والسلام عليه إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. وهذه أعظم مهمة، أعظم مهمة أن يكون النبي قائما بالنذارة لهم، ينذرهم أنهم قومه وهو يحبهم ويحب لهم الخير، بين يدي عذاب شديد، في عذاب جديد قادم. وهذا الذي قام به النبي صلوات الله والسلام عليه خطيبا فيهم في أول خطبة هذا الموضوع. فإن النبي صلى الله عليه وسلم خرج إلى جبل الصفا في وسط مكة هذا، ثم ناداهم، نادى قريش فخص وعم، كلهم ناداهم كلهم، وقال لهم لو أخبرتكم أن خيلا وراء هذا الوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقين؟
قال لو أخبرتكم بأن هناك خيول تريد أن تهجم عليكم، عدو يريد أن يفاجئكم الآن ويأتيكم، أكنتم مصدقين؟ فقالوا ما جربنا عليك كذبا. هذه شهادتهم، ما جربنا عليك كذبا قبل ذلك. قال لهم فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد، أنا منذر، أنا رسول من الله تبارك وتعالى، وقد أرسلني الله لأخبركم أنه ثمة عذاب شديد لله تبارك وتعالى للمكذب بالله تبارك وتعالى والمشرك بالله. فردوا عليه ردا سيئا، وكان من الذين ردوا عليه عمه أبو لهب وقال له ألهذا جمعتنا؟ تبا لك سائر اليوم. قال له تجمعنا لهذا الأمر؟ يعني أنه أمر سخيف. ومنذ ذلك الوقت بدأ الاتهام للنبي صلوات الله وسلامه عليه. فالله يخبر بأنهم لو انفردوا بأنفسهم، كل واحد انفرد بنفسه أو كل اثنين انفردوا بأنفسهم وفكروا في حقيقة الأمر، فإنهم سيصلون إلى هذه الحقيقة أن النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه إن هو إلا نذير لهم بين يدي عذاب شديد. والنبي قد كان حريص صلوات الله وسلامه عليه، وضرب مثل لنفسه ولأمته بهذا، فقال إنما مثلي ومثلكم كمثل رجل رأى الجيش بعينه، رأى جيش يريد أن يغير على قومه، فأتاهم مسرعا قبل أن يأتي الجيش وقال لهم يا قوم إني رأيت الجيش بعيني وإنه مصبحكم، حيجيكم في الصبح، بيكون هنا في ساحتكم، فأدلجوا، اهربوا من هذا المكان لأنه جيش عظيم ما تطيقونه جيكم إلى أرضكم هذه. قال فأطاعه قوم فأدلجوا فنجوا، وكذبه قوم فصبحهم العدو فاستأصله. فهذا مثل ضربه النبي صلى الله عليه وسلم لنفسه في نذارته للناس. قال لهم يا قوم إنما مثلي ومثلكم كمثل رجل رأى الجيش بعينيه، فأتى قومه فقال يا قوم إني رأيت الجيش بعيني وإنه مصبحكم فأدلجوا، فصدقه قوم فأدلجوا فنجوا، وكذبه آخرون فبقوا، قالوا أنت ما عندك سعل، فكذبوا فصبحهم الجيش فاستأصلهم. ثم قال النبي وإني أنا النذير العريان، أنا أعظم نذير ينذر قومه، فهو نذير إلى العالمين صلوات الله وسلامه عليه، ينذر الناس بالعقوبة الشديدة التي تنتظرهم إنهم كذبوا بهذه الرسالة التي أرسلها الله تبارك وتعالى به. فالله يقول لهم إن هو أي محمد صلوات الله وسلامه عليه إلا نذير لكم، نذير مخوف بين يدي عذاب شديد قبل مجيء العذاب. والعذاب هذا عذاب في الدنيا وعذاب في الآخرة للمكذبين. وقد أتى العذاب الدنيوي لمن كذب النبي صلى الله عليه وسلم، كما أتاهم العذاب القتل في بدر وينتظرهم العذاب الأخروي. وقد قال النبي لقتلى بدر يا فلان يا فلان يا فلان، ناداهم بأسمائهم هل رأيتم ما وعد ربكم حقا؟ فإني قد رأيت ما وعدني ربي حقا. هذا موعود الله تبارك وتعالى. إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد، عذاب الآخرة. ثم قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، أنا لم أسألكم أجرا أصلا على هذه تبليغي لهذه الرسالة وقيامي بها ونصحي لكم وتعليمي إياكم هذا الدين كله، لا أطلب منكم أجرا على هذا، علما أنه قد أتى بأعظم نفع وأعظم مهمة وأعظم دلالة على الخير وأعظم تحذير عن أكبر شر، ويستحق لو أعطاه كل أحد ما يملكه لما وفاه حقه صلى الله عليه وسلم. ولكن النبي جاء بهذه الرسالة وفيها كل هذه النفع دون أن يطلب من أحد أجرا على هذا، وأن يقول لهم أعطوني أجر على هذا البلاغ وهذه النذارة وهذا التعليم وهذه الرسالة وهذا الخير الذي قد أتيت به إليكم، وهذا الضر الذي سيدفع عنكم إن أنتم سرتم في هذا الطريق. ما طلب النبي أجرا من هذا. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، يعني كل أجر تنالونه أو تدفعونه لكم. لو تدفع أي شيء ما تدفع للنبي صلى الله عليه وسلم، النبي ما طلب أجرا، وإنما كل عمل تعمله سيعود إليك. تنفق في سبيل الله،
أي لو بالفلس فإنه سيعود لكم. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله. أنا لا أطلب أجرا على قيامي بهذه الدعوة بهذه الرسالة إلا من الله تبارك وتعالى، وهو على كل شيء شهيد. الله، تخويف عظيم. شهد علي وعليكم، إن كنت قد كذبت عليه لا شك أن الله مشاهد سبحانه وتعالى، لا يمكن أن يخليني وأن يتركني. كيف يكذب على الله تبارك وتعالى ويخلي الله الكاذب عليه ويتركه؟ وكذلك شهدنا عليكم، أنتم كذبتم هذا الحق الذي تعلمون أنه حق وهو من الله تبارك وتعالى، فاعلموا أن الله شهيد حاضر وهو مطلع عليكم، وبالتالي فاعلموا أنه سيجازي كل أحد بما يستحق، بالذي يستحقه، وهو على كل شيء شهيد. تخويف عظيم ونذارة عظيمة من الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكذبين المعاندين. ثم يأسهم الله تبارك وتعالى من الطريق الذي يسيرون في طريق الباطل. قال لهم: قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل لهم إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. يقذف بالحق يعني يأتي به سبحانه وتعالى ويضعه الآن في أوساطكم ويخبركم به، وهو علام الغيوب سبحانه وتعالى. كل المستقبل هذا والغيب يعني الذي سيأتي يعلمه سبحانه وتعالى، فإذا أخبركم بأنه سيكون هذا الأمر فسيكون، لأنه من الله تبارك وتعالى علام الغيوب. ما هذا الحق الذي يأتي؟ قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل لهم خلاص انتهى الكفر الذي وانتهى الدين الذي أنتم عليه. قل جاء الحق، دين الله تبارك وتعالى، لأنه حق ثابت. وما يبدئ الباطل وما يعيد، انتهى، مات الباطل، مات، انتهى، لا يبدئ ولا يعيد، لأن الميت لا يبدئ ولا يعيد، ما يبدأ فعل تاني ولا يعيد فعلا كان يفعله في السابق لا يعيده ولا يشرع في فعل آخر. فقل لهم هذا، وهذا تيئيس لهم من طريقهم الذي ساروا فيه، طريق الكفر والعناد ومعاداة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن باطلهم مضمحل ومنتهى. ليس سيضمحل بل قد مات، انتهى خلاص. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. هذا كذلك تنزل معهم في الخطاب وبيان أن يعني شأن النبي صلوات الله وسلامه عليه إنما كل عمله عائد إليه. قل إن ضللت على قولكم أنه قد ضل عن الهدى وأنه افترى وكذب فإنما أضل على نفسي، يعني نتيجة هذا الضلال الذي تزعمونه إنما هو على نفسي، وذلك أن الله تبارك وتعالى لن يخلي من يكذب عليه ويتركه، بل إنه يعني لا بد أن يعاقبه. فما عليكم، يعني ليس عليكم هذا، وإنما على نفسي. وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. وإن كنت مهتديا والحال أنه هو المهتدي صلوات الله وسلامه عليه فبما يوحي إلي ربي، ما هو من عندي كذلك الهداية، وإنما هذه الهداية هداية الله تبارك وتعالى، فبما يوحيه إلي الوحي هو الإعلام الخفي، والنبي كان يأتي هذا الإعلام الخفي من الله تبارك وتعالى عن طريق جبريل عليه السلام. فبما يوحي إلي ربي يخبرني بهذا الوحي بهذا العلم من عنده سبحانه وتعالى. وربي هنا أضاف النبي نفسه إلى الله تبارك وتعالى، وهذا إضافة رحمة، وأنه ربه سبحانه وتعالى وأن يخليه، وأن هذه الهداية منه سبحانه وتعالى. إنه سميع قريب، إنه الله سبحانه وتعالى سميع بكل الأصوات، لا يغيب عنه شيء سبحانه وتعالى، قريب من كل خلقه سبحانه وتعالى، يسمعهم يبصرهم فهو قريب معهم، كما قال تبارك وتعالى: ألم ترى أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم ولا 5 إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم.
فالله تبارك وتعالى مع كل أحد بسمعه وبصره سبحانه وتعالى وعلمه لا يفوته شيء، إنه سميع قريب. ثم بدأ الله تبارك وتعالى شرع الله تبارك وتعالى يبين بعد ذلك حال هؤلاء المكذبين يوم القيامة، ونقل الله تبارك وتعالى لنا الصورة التي سيكونون عليها في يوم القيامة. قال: ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. ولو ترى خطاب للنبي صلوات الله وسلامه عليه، أي حال هؤلاء المكذبين المعاندين المستكبرين الآن الشامخين بأنوفهم المبتعدين عن الحق، لو ترى حالهم إذ فزعوا عندما نزل عليهم العذاب، فلا فوت، ما في فوت، وإنما خلاص يؤخذون بكليتهم ولا يغادر منهم أحد. وأخذوا من مكان قريب، وأخذوا أهلكهم الله تبارك وتعالى من مكان قريب، المكان الذي هو فيه عندما ينزل عليهم العذاب، لن يهربوا بعيدا حتى يقبض عليهم، وإنما يؤخذون من مكانهم. وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به. وقالوا عندما نزل عليهم العذاب على هذا النحو وأحاط بهم من كل مكان آمنا به، رجعوا إلى الإيمان. آمنا به بالنبي بالقرآن المنزل من الله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. أنى كيف، يعني هذا بعيد، كيف الاستبعادية. وأنى لهم التناوش من مكان بعيد، والتناوش بمعنى التناول، والتناوش هو التناول من قريب. وأنى لهم التناوش من مكان بعيد، يعني وين خلاص أصبح الإيمان بعيد عنهم، لأنهم الآن في حال الأخذ، أو في حال الأخذ بالهلاك في الدنيا، أو بحال يوم القيامة. ويوم القيامة خلاص أصبح الإيمان بعيد، لأن الإيمان كان مقبولا منهم عندما كانوا في الحياة في الدنيا قبل الموت. أما الآن بعد أن ماتوا وعندما بعثوا أصبح وين بينهم وبين الإيمان مسافة طويلة، وين يأخذوه مرة ثانية، وين يعني يتلقونه، ولا يقبل منهم، ما عاد يقبل منهم مرة ثانية. وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. فصور الله تبارك وتعالى حالتهم بهذه الصورة التمثيلية كمن يريد أن يتناول شيء هو في الشمس، عند الشمس، ويريد أن يأخذها بيده، ما عاد في مجال، لا مجال، لأنه خلاص ابتعد عنهم الإيمان ولا يقبل منهم. فإذا قالوا آمنا ويا ربي آمنا وصدقنا وأرجعنا، فإن هذا كله لا يقبل. وأنى لهم التناوش من مكان بعيد وقد كفروا به من قبل عندما كانوا يدعون إلى هذا الإيمان وهم أحياء في الدنيا، كفروا به ولم يقبلوه. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. كانوا يقذفون بالغيب، يقولون لن تكون هناك يوم قيامة، ولن يكون ولن يكون ولن يكون، وهم في مكان بعيد يتكلمون بالغيب وكأنهم يرون يعني هذا الغيب بأبصارهم. ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. ثم قال جل وعلا: وحيل بينهم وبين ما يشتهون. حيل، وقعت الحوالة بينهم وبين ما يشتهون. في الدنيا كانوا عايشين مربعين في قصورهم وبساتينهم ولهوهم ولعبهم وديت، فهذا الذي كانوا يشتهونه من هذه الحياة الدنيا خلاص لما أخذوا بالعذاب وأصبحوا خلاص يعني في قبضة الملائكة والنار أمامهم، خلاص حيل بينهم وبين ما يشتهون، أي في حياتهم الدنيا، كما فعل بأشياعهم من قبل، مثل ما فعل الله تبارك وتعالى بأشياعهم بنظرائهم وأشكالهم من قبل، من قوم نوح وعاد وثمود وقوم فرعون، كلهم كانوا على هذا النحو. لكن لما أحاطهم العذاب وين راحت عنهم قصورهم ودورهم وزوجاتهم وحياتهم التي كانوا فيها، كلها راحت، كما فعل بأشياعهم من قبل. قال جل وعلا: إنهم كانوا في شك مريب. إنهم كانوا في الدنيا في هذه الحياة في شك من يوم القيامة، مريب، ريب، يعني ملئهم الريب والشك في أنه ستقوم يوم القيامة. فربنا أراهم إياها رأي العين وشاهدوها ووقعوا فيها.
لا حول ولا قوة إلا بالله. نستغفر الله ونتوب إليه. بهذا تنتهي هذه السورة العظيمة، سورة سبأ. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينفعنا بما فيها من العلم والهدى، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.